شفتو ساعة وانا جالس قدام هذا المنظر، والله ما شبعت منه بزاف. السلام عليكم الاخوان، مرحبا بكم في فيديو جديد، مرحبا بكم في vlog جديد من قناة طريق vlog. اليوم حنا من جديد في مدينة فاس، واليوم الحلقة غادي تكون على قبول المرونيين، البلاصة الرائعة اللي موجودة في مدينة فاس اللي ضروري خصك تزورها في مدينة فاس. دابا حنايا الخوت منطقة المرينيين، ودابا غنمشيو لقبول المرينيين. هاد البلاصة هادي يمكن لك تشوف فيها مدينة فاس كاملة، يجيو ليها السياح من جميع انحاء العالم، ومعروفة بزاف مدينة فاس. حاجة غادي نديروها، غادي نوريكم على هذا المنظر هذا، ومن بعد غنمشيو لبلاصه المعلومة ديالنا. انتم شوفوا كيما كتشوفوا. بالنسبة للخوت هذا اللي مورايا هذا هو فندق المرينيين، هذا تا هو من الفنادق المشهورة في مدينة فاس. المهم الخوت حنا قربنا شوية، هي البلاصة هنايا، حنا قربنا شوية، نطلعوا دابا مع الدريجات هادو غنطلعوا. دابا الخوت لقيتنا وصلنا للبلاصه المعلومة، هذه هي قبول المرينيين، هذه البلاصة اللي مورانا هي هذه. اهم حاجة الخوت علاش اختاريت هاد البلاصة هاد النهار، على حسب هاد ال vue هذا، هاد ال vue هذا من هنايا كيوريك مدينة فاس كاملة. هذه هي احسن بلاصة يمكن لك تشوف فيها مدينة فاس القديمة كاملة. الساعات ما يمكنلكش تشبع من هاد البلاصة هادي، زوينة بزاف والله الا خصكم ضروري تزوروها الا جيتو مدينة فاس. عرفت راني غادي وخايف بالي ندوز في شي قبور، حنايا القبورات بزاف هنايا. بالنسبة للمعلومة اللي سمعتها الخوت، هنايا مدفونين 5 ديال الملوك من الدولة المرينيه، فاش جاو اول مرة لمدينة فاس سكنوا هنايا ودفنوا في هاد البلاصة هادي. العجيب في هاد البلاصة هادي هي فين ما كتمشي كتلقى بحال هاد الكهوف هادي، هاد الكهوف هادو قدامين بزاف. بالنسبة للخوت هاد الاسوار هادو معروفين هنايا في هاد المنطقة هادي ديال المرينيين، هادو كانوا قصور شحال هادي. انت غادي كتجول في هاد البلاصة غادي تعجبك واحد الحاجة، هي الطبيعة ديال مدينة فاس. ها انتم شوفوا هي الطبيعة ديال مدينة فاس الخلابه. شوفوا هاد الجهة عاوتاني شي حاجة واعرة بزاف. شوف فين ما كدوز من هنا كتلقى شي منظر واعر. انت شوفوا معايا ان شاء الله منظر كيدير واعر. تما غادي هنايا وكنلقى هاد القبر باينة ديال شي ولي صالح هنايا، صراحة عجبني ال design ديالو واعر بزاف، مهتمين به بزاف، ال design ديالو بزاف. انتما شفتوا الطبيعة ديال مدينة فاس مع القلب، الطبيعة الساحرة ديال بصح. ودابا الخوت لقيتنا نزلنا لهاديك البلاصة اللي كنا فيها، ودابا غادي لواحد البلاصة جديدة. الخوت لقيتنا جينا لهاد البلاصة هادي، كنا حنايا الفوق ودابا نزلنا لتحت. هاد البلاصة من هنا كيبان لك مدينة فاس قريبة شوية، ماشي بحال الفوق. حسب الخوت قبل كنا الفوق هنايا في هاد البلاصة. العملية ديال مدينة فاس ما كتساليش. هانتوما شوفوا. الخوت لقيت انا جينا لهاد البلاصة هادي، منطقة باب كيسه، هادي من الابواب المعروفة بمدينة فاس. ودابا الخوت حتى لهنا غادي يكون سالينا هذا الفيديو، نتلاقاو في فيديو جديد و vlog جديد بعون الله.